خاوتي السلام عليكم، j'espère تكونوا غايا. باينة هذه الهده تاع المطار. لكل بداية نهاية والحياة تبقى مستمره. Juste باه ن répondre على واحد جوج من الناس. واحد قال لي انت يا حابس، والاخر شي قال لي؟ قال لي وين تتهود البلاد؟ سؤال عجيب، سؤال الغيب هذا. وواحد حتى قال لي قهمتنا ب les vidéos تاعك. قلت له انا مانيش تافه ومانيش جبان ولا غالب، هبا نصور لك البار و Times Square ونبين لك باللي راني غاية. انا خليت les Algériens في السطانوي. اللي نقول له راني مهود بلاد يقول لي وصل لي سلام البلاد. البلاد تبقى بلاد خويا، البلاد تبقى بلاد. انت وهنا ماناش ملاح. وخاوتي toujours نقول لكم والله واحد الاخلاق راهم عند les Algériens و les Marocains و les Tunisiens، والله لا في الحضيض خويا، في الحضيض، في الحضيض خويا. جيت هذا فيديو، واحد قال لي وين تهود البلاد؟ هاي راني مهود خويا. بصح أنا الحمد لله، انا ما يطيحليش ال moral، انا ما يطيحليش ال moral في البلاد. انا البلاد بديتها à zéro، بديتها à l'âge de 18، جيت طالع، ماشي زعما قعدت انا ن supporter في الريال والبارسا، ريال والبارسا. كي توصل 40 عام تقول بلاد مقوده. لا، بلاد ماشي مقوده، انت مقود. ربي خلق ست قارات وقال لك سافر، سافروا وتصحوا، لان في السفر في خمسة فوائد. ها فاهمني خوتي؟ وتقعد لي تحوط وسط لي في الحامض، ها الشمه بلا ماصه، تخمم في فرنسا وجاي تلعبها لي انا تقول لي فاهمني. الحمد لله، حنا راه هذه الحياة غير تجربه، الحياة تجربه والحياة امتحان. ان شاء الله يا خويا نودعكم من المطار تاع JFK، John F Kennedy. ربي يحفظكم. Toujours نوصل السلام هذا الجيجلي pour la deuxième fois يوصلني مسكين المطار، الله يقدر ان شاء الله كما هونها علينا الله يهونها عليه. حمادة الجيجلي هذا ربي يحفظه ورب نيويورك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المهم toujours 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 خمم ديال اللي راك جاي لنيويورك، راك تعرف شي تجيب معاك. دينك ما تسمحش فيه، وعقلها وتوكل على الله، وتجيب معاك دراهمك. وان شاء الله، ان شاء الله بربي كي تجي معاك دراهمك وتكري sur le coup، والله شو شهرين ثلاثة تشعل لك الشمعة. انا نقول لك شي يكونك صبار خويا وما تخالطش خويا، حرز تخالط خويا وما تخالطش ومنا وناس ملاح والغربه. وحنا les Algériens، قلت لك les Algériens ما يعرفوناش هنا، يعرفوك بالسطانواي، الناس تعرف بعضها. صاي خوتي، الله يحفظكم والله يقدركم. السلام عليكم. تجربه الامريكا pour la deuxième fois. وكان اللي يقول لك ضربت 3 شهور عاودوا خلوك دخلت، ما خلوكش دخلت. شوف اللي هذا الدخول والخروج حساب l'agent تاع l'immigration، حساب l'agent تاع l'immigration. تتلاقى مع جان. انا في الضربة تاعي الاولى بغى يردني، قال لي we send you back to Algeria، قال لي رجع. قلت له رجعني ضروري، قلت له انا ما على باليش بيه. قلت له كاين 100 دولة بلا فيزا، فاهمني؟ والزوجة دخلت على بوسطن. كي دخلت على بوسطن دخلت ريح، ما كاشاولي لا في ال passeport، ما عطيته passeport ما والو. ثم في ال système دخلت عادي، السلام عليكم. ودروك راني خارج، راني خارج عادي، ها راني خارج كاع. ما ت paniquer اش وتقول منا هنا. وكي ترجع ماشي كي تهود للجزائر تضرب لي سمانه وترجع، لا ما تمرقهاش سمانه. انت يا عمومك وخوالك ومازال ما كملتهمش، دور شوية شهر، شهر ونص، حمم مليح، دور مليح، scanner العقلية مليح، وعاود عاود اتصل بجماعتك هنايا. Toujours toujours دير رفاقه هنايا، surtout السمانه الاولى. السمانه الاولى لازم تجيب عند واحد تكري يدبر عليك. خاطر علاه انت هو يدبر عليك، هو ثاني يروح للبلاد وكي يعاود يجي ثاني يسكنوا. و toujours ما تبعوش ال roommate، ما تبعوش ال roommate، هذه الغرفة المشتركة ما تبعوهاش. تبعوا سكنه كبيرة وما تروحوش غير ستانواي. ستانواي هذه العرب بزاف، ما تطيقش تاكل كسره. بعد شوية روح لكوينز، روح ل Main Street، روح لبروكلين، روح لاوتيكا، هذا شوية. وانت قاعد لي ثم ستانواي normal سرير ب 600 و 700. واللي يقبل خدمة يا خاوتي يصبر عليها، اللي يقدر خدمة يصبر عليها خويا. خدمك ب 7 دولار 8، والله غير صبر تنال، اصبر تنال يا خويا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كان معكم جوني متوشي، كما يقولوا في les sentiments touchés، ومع الهم branché ومن ال corps م lâché. والله يحفظكم والله يقدركم. انا حياتي فوتها الحمد لله يا ربي. ان شاء الله ادعونا غير بالزواج ان شاء الله يا خوتي، ادعونا بالزواج. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المهم الفيزا تاع امريكا تحرقها محشيتك خويا، تحرقها محشيتك. فيزا تاع امريكا خدمت 5 شهور ارجع يا خويا. قبل ما تجي عندك امريكا ندير كندا. مانيش نقول لك انا نرجع البلاد يا خويا، ما قدرتش وليت تخدم غاية والحمد لله وشعلت لك الشمعة. اش دير؟ روح لكندا. ال billet تعلم تشري ال billet online، خلص كاش في ال Walmart ولا في Green Mall ولا خلص في CVS Pharmacy، ولا خويا يكون عندك الكارطه شري اونلاين، يجيك الكود، يجيك ال ticket. روح لكندا، فوت على موري، فوت على بوفالو اللي تابعه هذه. بوفالو هي الجاموس تابع الماريكان، الحدود تاع كندا، نياغارا، نياغارا هذيك. المهم ادخل وعاود ارجع. انا ماشي نقول لك زعما انت كي تقعد 10 ايام ولا 20 يوم ولا شهر انت معدودة عندهم، ماكش سائح. في ال renouvellement من بعد خاوتي. في ال renouvellement انت وزهرك، في ال renouvellement انت وزهرك. الا قدرت زعما المعلم اللي راك خدام عنده يدير لك برقيه، عنده social security، انا الممضي اسفله، par exemple فلان بفلان، كنت فايت، كانت l'auto en panne، تلاقيت على par exemple مع جوني تيرتي، صلح لي l'auto، proposé عليه يخدم mécanicien ومنا طيراتين، يرسل لك ورقه يكاشر، هما يكونتاكتوه، خاطر ال renouvellement راه يطول، ال renouvellement de visa راه يطول، يقعد حتى شهر. انا واحد صاحبي قعد شهر، renouveler الاولى عطاولو ويقعد غير 6 mois، الزوج عطاولو، الثالثه ما عطاولوش، الثالثه bye bye. كي ما يعطولكش تعاود من دوره جديد. يا ربي يحفظكم خاوتي، السلام عليكم. Toujours تلاقاو في بن حنيفيه ولا تلاقاو في جيجل ولا، والحياه مستمره، والله يحفظكم واحبكم لله في سبيل الله.